ما ننسى احد، انتوا الحمد لله، الحمد لله. وانا قلت لكم على مثل ما رجعناكم ان شاء الله احنا ان شاء الله، والله اقوى بيكم ولا بي. باذن الله. أيوة. باذن الله، ان شاء الله. مال تعمير. ما يعمرها غير اهلها، اذا ما ترجعون ما تتعمر. خلاص، هذا هو. واحنا وياكم ان شاء الله. هذا هو. ثم معالي الوزيرة من خلال تواصلها مع ست نازك، لانه احنا ست نازك هي نائب رئيسة لجنة ترجمة المهاجرين النيابية، فعندها تواصل ومهتمة بموضوعكم 100%. فموضوع المنحة ان شاء الله هذا محلول، لانه طلعت لكم خوش وجبات هاي الفترة اللي مضت، وان شاء الله ايضا راح تطلع وجبات اخرى. هاي نقطة رقم 1، نقطة رقم 2، اكو عندنا هم هاي مشاريع سلع معمرة، يعني اجهزة منزلية للعوائل اللي هي فعلا رجعت ومنازلها متضررة. ايضا هذول احنا راح نشملهم هذا البرنامج حسب توجيه معالي الوزيرة. واحنا ان شاء الله هم مواد اغاثه ايضا هم موجوده. راح نبلش اليوم بالوجبه الاولى. ان شاء الله. زين. نعم. باكر الوجبة الثانية، الوجبة الثالثه، بحيث نغطي ان شاء الله. كل المنطقة ان شاء المنطقة الله. كلها، نعم، إيه. إيه. استاذ احنا رعاية عندي، ليش ما صعدتي اسمك رعاية؟ والله غير. لا، الرعاية سجلتي، ليش ما سجلتي؟ زوجها سجل رعاية. اسمها بها صرع غير؟ لا، ما انت رعاية رجلك. عندكم راتب من الدولة؟ لا. زين، انت عندك راتب من الدولة؟ ليش ما سجلتوا مال اسره معدومة الدخل؟ وانتم هذا حالكم، شلون ليش ما والله انا اهم سجلتوا؟ شيء طلع راتب. والله ده يسجل رجلها ما يطلع، ما لا، ما يخالف، واحنا هسه ما علينا، انت بالنسبة لك خلينا نشوف حالتها، هذا تقارير طبية؟ اي، كلها عندها تقارير. تقارير طبية، رفعي سجلي اسمها وابو رائد. الحشماوي، احنا بعد احنا بالديره اليوم. طبعا اكيد. طبعا ان شاء الله انتم اهلنا كلكم. ست نازك مثل ما يقول هي هم بنت الديرة، وهي مثل ما يقول اختكم وبنتكم. فاحنا اكو تواصل جدا عالي مع وزيره الهجرة. اي، فاليوم دزت لكم بالتنسيق مع ست نازك اليوم الوجبة الاولى يعني للعوائل، اي، غذائية وصحية ومطبخيه، يعني اربع مواد موجودة عصت كل عائلة. هاي الوجبة الاولى، اكو عندنا وجبة ثانية، وجبة ثالثه، حتى نغطي اغلب المنطقة ان شاء الله. احنا هذه كمرحلة اولى، المرحلة الثانية اكو عندنا لجان راح تطلع، ايضا تقيم احتياجات العوائل ان شاء الله، خصوصا الراجعين، واكو عندنا برامج اخرى راح نشمل العوائل فيها. ورتبنا ايضا ويا منظمة دولية. اسمعوا. استاذ هيثم. اسمع. الهجرة الدولية. اي، جو اليوم. اليوم زاروا المنطقة، ايضا راح يقيمون الاحتياجات، البيت المتضرر، شوف شنو الاحتياجات بالنسبة للنساء، يعني جميع فئات المجتمع اللي موجود راح تستهدفهم ان شاء الله. هذا العفو، العدس expire 24، ماركة التوسا، ماركة راقية، وكنا احنا نتسوق من عندها، اذا ناخذ لبيوتنا ناخذ التوسا. وهذا هاي الشكر. السكر. كيلو شكر. شوفوا، هاي الماركة التوسا، وهاي تاريخ ال expire مالته 25. اخوان، هواية تجيني ناس تحكي انه هاي السلع انه expire، هاي على لا على التعيين، انا فتحت صندوق وهاي شفتوها بعيونكم. وبالنهاية انا اشكر وزارة الهجرة والمهاجرين متمثلة بمعالي الوزيرة ومكتب السيد الاستاذ خالد المحجوب، مدير هجره المهاجرين محافظة صلاح الدين. شكرا جزيلا استاذ، ممنونين. نشكر النائبة نازك ونشكر الهجرة والمهاجرين، وبارك الله بهم ورحم الله والديهم. نائبة والهجرة والمهجرين، وبارك الله بهم والله يسلمهم ان شاء الله.